يلا ببدأ أسألكم. السؤال الأول، استعد. حيوان رقبته طويلة. صح، الزرافة. السؤال اللي بعده، ايش الحيوان اللي يعيش في الماء؟ عصفور. صح، سمكة. السؤال اللي بعده، ايش الحيوان اللي تركبوا فوقه؟ حصان. صح. السؤال اللي بعده، ايش الحيوان اللي نجيبه في العيد؟ ها حبيبي، هو روحي معاهم. اصبح الحصان. حيوان نجيبه في العيد، نشتريه في العيد. لا، ايش هو؟ طب ايش اسمه؟ انا ما صح. السؤال اللي بعده، طيب السؤال اللي بعده، ايش الحيوان اللي يخبي حقه الابن في جيبه؟ هذاك الحيوان وعنده ايوه، ايش اسمه؟ هو اسمه ايش اسمه؟ كنغر. السؤال اللي بعده، هي علياء. السؤال اللي بعده، ايش الحيوان اللي يحب الموز؟ صح. السؤال اللي بعده، حيوان صغير ولونه رمادي. حيوان صغير. انت قلت يا عدي امس انك تقدر تدعسه برجلك. حيوان. صح. السؤال اللي بعده، ايش الحيوان اللي هو ملك الغابة؟ صح، ارجعي. السؤال الأخير، ايش الحيوان اللي يجيب لنا الحليب؟